بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور أحمد رضا الديب، استشاري طب الأطفال وحديث الولادة. هكلمكم النهاردة عن حاجة مهمة جدا، اللي هو السعال أو الكحة عند الأطفال. طبعا مفيش طفل ما بيكحش، ومفيش طفل ما بيجيلوش نزلات برد، لكن لما الطفل بيكح لمدة طويلة وهو نايم وهو بيجري وهو بيضحك جامد قوي، احنا بنخاف من بعض حاجات، اهمها الحساسية، حساسية الصدر. طبعا حساسية الصدر بتيجي نتيجة عوامل كتيرة. بيبقى في استعداد في الطفل نفسه، وفي بعض الحالات بيبقى في عنصر في العيلة، عنصر وراثي في العيلة، بيبقى عنده حساسية، أو هو الطفل يكون عنده حساسية عين أو حساسية أنف. لكن في بعض حاجات مفيش في الأسرة عنصر وراثي. دايما بنلاقيها في الأطفال اللي هم دخلوا الحضانة واتحطوا على جهاز تنفس صناعي لمدة طويلة. يعني المشكلة في العلاج، للأسف العلاج من بعض الدكاترة بيبقوا مشاركين في الخطأ ده، إنه ندي الأطفال مش بلغم أدوية كحة. ده كلام خاطئ. أنت بتدي الطفل أدوية بتضر أكتر ما بتفيده. أهم حاجة لو الطفل اتأكد إنه عنده حساسية، طبعا طبيب أطفال متخصص، وأنا متخصص في الحساسية بنسبة الصدر بيزيق، في بعض علامات معينة بنعرف إن أنا عندي حساسية. العلاج أساسا عن طريق البخار. مفيش حاجة اسمها دلوقتي موسعات شعب بالشراب عشان أثرها الجانبية. البخار ضروري جدا، اللي هو موسعات الشعب الهوائية. بعض أحيانا بنلجأ لإن إحنا بندي الكورتيزون، نوع معين من الكورتيزون بجرعات بسيطة جدا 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 لمدة 2-3 يوم. دايما الناس كتير قوي بتخاف، يقول لك حد كورتيزون. يا ستي أنا بدي الكورتيزون عن طريق البخاخة، ودي جرعات بالمايكرو جرام ضئيلة جدا جدا وما بتأثرش على الطفل، علشان دي بتقلل من حدوث الحساسية. طبعا في إجراءات تانية وقائية، ده الناحية العلاجية ده عن طريق البخار. مفيش حاجة اسمها أدوية شرب وأدوية كحة ومزيد بلغم، لا، كله عن طريق البخار، اللي هو النبيلايزر، أو عن طريق حاجة اسمها إيرشامبر أو سبيسر. دي بندي من خلالها البخاخات. ده لو الطفل بيكح وتعبان في الأكيوت ستيج. لكن كعلاج واقي بريفنتر أو بروفيلاكتيك بنعمل إيه؟ طبعا التعرض للدخان والسجاير والغبار ووجود قطط وكلاب في البيت بنحاول نتحاشاها على قدر الامكان. هو دايما بيجي الحساسيه بتيجي مع اي دور برد، فانا بنصح اي ام لو طفل عنده حساسيه تطعم تطعيم الانفلونزا الموسميه اول كل شتاء، لان غالبا الحساسيه بتيجي مع نزلات البرد. طبعا في علاج واقي برضه عن طريق البخاخات بتقلل من حدوث الحساسيه والاصابه بها. دي كانت نبذه سريعه كده عن الحساسيه والعلاج بتاعها والوقايه منها. طبعا في اسباب كتيره تشبه الحساسيه. يعني لما طفل يكون عنده حساسيه انف وتلاقي الافرازات نازله على صدره وبيكح، بنعرف انه عنده حساسيه انف. طبعا بعض امراض معينه في الجهاز المناعي، الطفل بيتعب وصدره بيتعب كتير، بيبقى ليها علامات خاصه بنعرفها، مش هي حساسيه. الطفل اللي قاعد على طول في اسره كلها بتشرب سجاير ودخان وشيشه وبتاع، صدرها بيقفل خالص، بيبقى ألعب من اللي عنده حساسيه. الطفل اللي هو بلع حاجه وما خدناش بالنا وعلى طول صدره بيزيق ويكح ويجيله التهابات، كل الحاجات دي بتستبعد ازاي؟ بالكشف السليم عند دكتور متخصص في علاج الأطفال. شكرا جزيلا.